هاي، كيف الجميع؟ مثل ما شايفين اليوم الفيديو عن الجناش. انا عاملة فيديو قبل، بس هاي طريقة تانية او الطريقة التقليدية للف الكيك بالجناش. بدكن تعملوا الكيك بهالشكل، كيف ما حركتوه ما يصير له شي، كيف ما قلبتوه. تابعوا معي وشوفوا الطريقة خطوة بخطوة. يلي اول مرة بيشوف قناتي ما تنسى تعمل لي سبسكرايب. هلا خلونا نبلش. طريقة الجناش كتير سهلة. أنا عندي هون شوكولا، بدي دوبها بالميكروويف، بعدين بسخن شوية كريمة وبضيفها الكريمة لإلها. طبعا العيار رح تلكن اياه بصندوق الوصف. لكيكة 15 سنتي بنحتاج بحدود 400 جرام شوكولا، ونحط لها كريمة بحدود 100 جرام كريمة. وهيك مثل ما شايفين دوبنا الشوكولا. هلا بنحط لها بس الكريمة، بنصير نقلب الكريمة مع الشوكولا حتى تتجانس. انا مستخدمة هون شوكولا الكومباوند، انا ما بحب استخدم الشوكولا الاصلية او الخام. بستخدم الشوكولا البديلة. افضل لتغليف الجناش بالكيك. بتعطينا قوام اسمك واسهل بالشغل طبعا، وكمان كتكلفة اوفر من الشوكولا الخام. هيك صار معنا الجناش. هلا بنتركه على طرف حتى يجمد معنا ويصير بقوام النوتيلا، قوام نقدر ندهنه على الكيك. هلا ملاحظة صغيرة، ما كتير نسخن الشوكولا البيضة دغري بتفرط، فحاولوا انه انتو وقت تسخنوها بس لتدوب، يعني حتى توصل درجة حرارتها للذوبان. هلا عنا هون الكيك، انا مطبقته كيك فانيلا محشي كريمة عادية. بدي احط اول طبقة خفيفة من الجناش. شوف كيف بمدها. هالطبقة ما رح كتير اهتم بالتفاصيل تبعيتها، بس اني لم فتات الكيك مثل وقت بنعمل بكريمة الزبدة، بندهن طبقة خفيفة تلم لنا فتات الكيك. بعد هالمرحلة بدي احطها بالبراد حتى تقريبا بحدود ال5 دقايق 10 دقايق، بس ياخد برودة دغري الجناش بيشد معنا. مثل ما شايفين حتى هلا الجناش بلش يشد. فأنا بين كل مرحلة ومرحلة شوي بحاول إني رخيه بالميكروويف، طبعا لثواني، لأنه الشوكولا البيضاء يعني بتغلب، ما مثل الشوكولا الدارك. فهاي الطريقة نفسها بستخدمها للشوكولا الدارك كمان والشوكولا الميلك. نفس طريقة التغليف، بس بدنا دايما ننتبه الشوكولا البيضاء انه ما نحاول نسخنها كتير لانه بتفرط فورا. بهالطريقة انا شكلت اول طبقة. هلأ بدي احطه بالبراد بعد ما ملس اول دور. دايما نجيب سباتشول عريضة وننظف القاعدة تبعيتنا، لانه الجناش بس يجمد بيخلي السباتشول ما تمشي بشكل مريح. بهالطريقة دايما تجيبوا سباتشول تكون عالية، حرفها عالي، في حال كان عندكم الكيك طويل فما بتتغلبوا ابدا بالتمليس. هاي اول طبقة، وبشيل الزوايد من فوق بالسباتشول المعدن اليدوية. طريقة المسح بمسحها مثل ما شايفين، بميل السباتشول بمسحها مسح وبشيل الزوايد. هلأ هون حطه بالبراد. بهالوقت انا بدي رخي شوي الجناش، يعني نتفة صغيرة، برجع بحطه بالميكروويف وبرجع بدهن. شوفوا كيف صار اسهل بالدهن. وبدهن طبقة تانية. هاي الطبقة بتكون اسمك اكيد. أه تقريبا مراحل الدهن هي انا بعملها بعد 3 خطوات، ما اكتر من هيك. يعني اول طبقة خفيفة، تاني طبقة اسمك، تالت طبقة بتكون بس للترقيع، يعني بتكون اذا في فراغات في اي عذر بزبط فيها بالطبقة الثالثة. وبين كل مرحلة ومرحلة اكيد بحطه بالبراد. البراد ما كتير حاولوا انه تحطوه، مثلا اذا عملتوا اول طبقة وحطيتوه بالبراد لنص ساعة ساعة ونسيتوه، ما بفضل انا هالحركة. انا بس بدي شوي الجناش ياخد برودة. في حال البرد كتير القالب معكم، الجناش فورا بده يجمد على الكيك فبيغلبكم بالتمليس. فيفضل انه بس ياخد طبقة هيك ينشف طبقته، نرجع بندهن الطبقة الثانية من الجناش. بحاول دايما انه يطلع معي الكيك على المسطرة، لانه اذا كان اساس الكيك مرتب رح يطلع معكم الفينيشينج مرتب. هي حطوها قاعدة. في حال كان الكيك
تحت العجين ما مرتب راح العجين تغلبكم، راح تتعذبوا فيه، تحسوا انه ما زبط معكم، كتير بيعذب. هلا هون انا رجعت حطيته بالبراد. مثل ما شايفين سخنت مي، اهم خطوة انه نسخن مي باخر مرحلة حتى نملس الاماكن يلي بنلاقيها منا مزبوطة، يلي فيها فراغات، كلها على المي السخنة بتتعدل. طبعا بنحط السباتشول المعدن بقلب المي، وبعدين بنمسحها بالمحارم المطبخ او منشفة، وبنسحب الجناش. مثل ما شايفين كيف المي السخنة بتخليه يطلع مالس ومرتب وكتير ناعم، وكمان بيساعد انه يطلع لنا الحواف الحادة او الشارب ايدج اللي بتكون من فوق. وهي هي بس طريقة الجناش. يعني انا كتير بحب الطريقة التقليدية، ما بحب يعني ما ببعد عن الطرق التانية اللي هي الابسايد داون، وفي طرق مثلا بتحطوا رينج من فوق وبتعبوا الفراغات بتطلع معكم الجناش كتير سميك. انا بهالطريقة بتحكم بكمية الجناش اللي بدي احطها على الكيك. يعني مثل ما شايفين انه الكيك من تحت شوي شافف، فهذا الشي انا بحبه. ما بدي كمان وقت يجي الزبون يقطع الكيك تطلع معه الطبقة قاسية أو يحتاج منشار مثلا لحتى يقطعه. فهالطريقة أنا بتحكم بكمية الجناش اللي بدي أحطها على الكيك. مثل ما شايفين كتير بسيطة هي، بس بدها تمرين الإيد. حاولوا إنه تتمرنوا مرة مرتين ثلاثة، بتصير الكيك ما بياخد معكم وقت، وبثواني أو ما بدنا نقول بثواني، بحدود 10 دقايق لربع ساعة بتكونوا عاملين الكيك ومجنشينه ومخالصين يعني. وهلا عم بعمل اخر شي بعمل من فوق. انا بعد ما زبط الحواف من تحت بعمل من فوق، بصير بملسه بطريقة حتى يطلع معي مستوي. اذا في مكان طالع نازل بنزبطه. حاولوا تجيبوا الميزان الزيبق، كتير بيساعدكم انه حتى تعرفوا اذا الكيك مايل او لا. هلا انا اغلب الوقت عن النظر، عندي نظرة ثاقبة فبشوفه مزبوط. بس يلي تلاقيه انه ما عم بيزبط معه، فيها تجيب ميزان الزئبق وتقيس وتشوف اذا الكيك عندها مايل او لا. وهيك بيكون الفيديو خلص معنا. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. عم حاول كتير اعطيكم معلومات مفيدة، فبتمنى انكم تدعموني وتعملوا لي سبسكرايب. طبعا لا تنسوا كمان تشتركوا بصفحاتي على الفيسبوك والانستغرام والتيك توك وينتي بيستري، وعلى جروبنا على الفيسبوك انا ودانيا. روابط كلها بصندوق الوصف تحت. شكرا كتير للمتابعة.